كيف ما قلت لكم امبارح، الناس اللي intéressés بانهم يكون عندهم واحد ال parfum exclusif، واحد ال parfum signature ديالهم اللي غيخليو به l'impact ديالهم فين ما مشاو ولا يكونوا معروفين به، هذا هو le site web اللي هضرت لكم عليه. غادي تلقاو ال lien ديالو في ال profil، تدخلوا غتكليكيو عليه، غتلقاو هنا شوية ديال les détails على هذا le concept. هنا فين غتخليو les coordonnées ديالكم. Déjà اللهم بارك، الناس بداو كيدخلوا تيخليو les coordonnées ديالهم، اللي كنشكروهم على الثقة ديالهم، وان شاء الله ربي ما يحشمناش وغنديروا اللي في جهدنا اننا نكونوا عند حسن الظن واننا نحققوا هاد la mission هذه، اللي هي انه كل واحد يكون unique ويكون متميز ومتفرد بالبارفان ديالو. هنا شوية كنهضر على les bénéfices والفوائد ديال يكون عندك واحد ال parfum exclusif ديالك. هنا كنشرح علاش le nombre limité، حيت كما قلت لكم le nombre des places limité. كما قلت لكم البارح باللي هذا le concept كيحتاج انه كل واحد وكل وحده تعطيه l'attention والوقت الكافي ديالو باش انك تفهمو، باش تقاد ليه ودير ليه la formulation ديال un parfum اللي غيكون يعجبو ويكون adapté la personnalité ولا préférences ديالو.